إذا بتعرفوا كم رقم موجود بالساعة $1000. 12. لا خطأ. كم رقم؟ كم رقم موجود بالساعة؟ استنى. 13. خطأ. 14. خطأ. ما بصير هيك، انت عم تحكي 14 15 16. خطأ. هي فيها يعني، بس لحظة، كم رقم موجود يعني هون بالساعة؟ كم رقم موجود بالساعة؟ 12 جيفارا. 12 13 14 15. خطأ. انت ايش عم تعدي؟ هي عم تعد شغلات. 50. خطأ. قولوا والله. كم رقم موجود بالساعة؟ بالساعة؟ ايه 60 دقيقة. لا واثقه من نفسها مش لا خطأ. عم بيقول لك كم رقم، مو 60 دقيقة. كم رقم ما موجود؟ سأل كم دقيقة، كم رقم موجود بالساعة؟ 1. خطأ. بالساعة 1. خطأ. 3. خطأ. ولا رقم الساعة ولا رقم